سيدنا محمد والآل وصحبه في العالي وفي المآل سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال وفي المآل بسورة القيامة المعظمة وسورة الإنسان ذات عظمة والمرسلات وبحق النبأ والنازعات وفؤاد النبي يا من لخيري ترك فهو عبس صل بتسليم بحرمة العبس على النبي المنتقى المطهر محمد خير الورى المطهر وقل له بسورة التكوير والانفتاح زائد التنوير بآله وصحبه والجنن عن بدح بك ومعي السنن يا بر يا تواب أنت الوالي والمتعالي المطلع الأعوالي صل بتسليم على خير الورى يا من به قلب سواه النورى وآله وصحبه وقل له بسورة المطففين سوله وهب له بالانسقاق والبروج وسورة التاريخ ما فاق القروج قبل القيامة وسن كتابا يا واهبا وهب لي كتابا بسورة الأعلى وحق القاسية صل صلاة لا تزال نامية مع سلام دائم مبشرين على النبي المنتقى المبشر سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وتكفني يا رب ما لم تبدلي قبل انتهاء بالنبي المفضل بسورة الفجر وسورة البلد والشمس والليل وحرمة البلد صل على سيدنا محمد وآله وصحبه يا ثمدي يا من به ابتهل لخير النقم إلى جنان قل يا منتقم صل وسلم وتبارك أبدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه وبالدها بدد منهجه متدها بالسرق والتين وسورة القلق صل على فاته ما قبل القلق سيدنا محمد وسلم والآل والأصحاب وعصم قلمي عفو يا رؤوف صل أبدا وسلم على الذي سبق بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل بسورة القدر وحق البين صل على نبي هلاه بينا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا مالك الملك بحق الزلزلات صل على من ليقاد النزل بلا تزلزل ولا دول ولا ظلم وقد كفيتني تقولا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا رب ذا الجلال والإكرام صل بتسليم وباحترام على النبي ذي الملايا أحمدا والآل والذاب وذا يعمدا بالهديات وبحق القارعة صل على سبق والمشارحة سيدنا محمد يا مقصد والآل والصحب الذين أقصدوا جامع يا غني أنت المغني صل بتسليم على المستعان بك بآله وصحبه الكرام وقل له بالنعم ذا خير مرام وبتكسر وحق الحسر صل على من جد لي بالنسر به بغير آفة ولا قدر وسلم عليه مدري القدر بآله وصحبه يا مانع يا خير من أرداه عبد صانع يا من له حسن فاهل من الضرر وقد كفيتني أذاه والغرر صل بتسليم بحق الهمذا يا من كفانيه ولفظ اللمذا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا موتي النور بلا أفول صل بتسليم بحق الفيل على النبي والرسول أحمد والآل وصحبه عمري يا مدى بحق ما أنزلت في قريش من سورة صل على القريش سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وكل سلم من كل ما يسوء أو يضر رحمن يا رحيم أنت البر يا نور يا نافه أنت الهدي يا معين من قبل ذا جهادي صل بتسليم على خير الورى والآل وصحبه وكل النويرة وليهب في كل شيء نفعا مع هداك والتهب لي رفعا يا ربنا بسورة المعون ودين لخيري درد الملعون يا ربنا هب لي بحق الكوثر ضمن العيات وأجور كشري يا ربنا وجه لخير الكافرين بلا مدرة بحق الكافرون وارث يا بديع أنت الباقي لك الأراضي سبقك اتباقي صل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه ودى العروف زنت من الخيرات من خير الظروف ودم به زنت مك الخيرات جميعها يا مقي الميرات بسورة النسل وتبت كفا عبدة الحساد والأكفا إلى سوى النحو وبالإخلاص دلي إلى الجنات بالإخلاص تسجد يا صبور صل بسلام على الذي فاح بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وتكفنا بحق سورة الفلح وسورة الناس الأرايا من خلق اكتب له صلى عليه بسلام في آله وصحبه الباقي سلام بكل عرف من فيه الحروف وسالة ينمو بها معروف بكل عرف من فيه الحروف وسالة ينمو